ميلود الشعبي من سارح ديال الغنم لثاني أغنى رجل في المغرب. أجيو نكتشفوا جميع قصة ميلود الشعبي ونشوفوا كيفاش كانت طريقه للنجاح على بركة الله. ميلود زاد في 1930 قرية صغيرة سميتها الشعبة قريبة لمدينة الصويرة في جنوب المغرب. العائلة ديالو كانت فقيرة ما فحالهمش وعايشين عيشة بسيطة بداكشي اللي قسم الله، لدرجة أن الأخ ديالو غادي يموت بسبب الجوع. بحالو بحال قرانو ميلود عاش طفولة عادية اللي كيعيشها أي طفل في البادية. من بعد الظروف دفعاتو يخرج يدبر على راسو ويعاون الأسرة ديالو وهو مازال ما وصل حتى ل 15 عام. بدا كيرعى الغنم والمعيز، من بعد خدم في الفلاحة وكان كيضرب تمارة ودازت عليه الدكاكة مزيان. واحد النهار ميلود ما بيه ما عليه، كان كيرعى الغنم ديالو بحال ديما. في الوقت اللي غفلات عينو شوية وقعت ليه أخي بحاجة تقدر توقع لشي سارح. الديب كان كيتربص ليه من بعيد كيتسنى الفرصة المناسبة باش ينقض على شي فريسة. بحكم الغريزة والخبرة ديالو الديب قدر يخطف الميلود نعجة من قدام عينو وهو ما لاقي ليه جهد. ميلود خاف من المصير اللي كيتسناه من ردة الفعل ديال الوالد ديالو اللي بلا شك غادي يعاقبو على التهاون ديالو، وغادي ياخد واحد القرار اللي غيكون من بعد سبب رئيسي في تغيير مسار حياته. ميلود قرر يهرب ويهاجر نحو المجهول. شد المركوب وداتو الطريق لمراكش. وصل ميلود لمدينة كبيرة ما كيعرف فيها حتى واحد، وفي نفس الوقت جيبو خاوي وما عنده تاريال. عملا بنظرية الراجل بدراعو ماشي بمتاعو، ميلود غادي يشمر على دراعو، يمشي يوقف في الموقف يتسنى شي بريكول يبان. فاش ما جاب الله، المهم يترزق الله. وحيت تمارة تابعاه فين ما مشى، ميلود غادي تجي خدمة في الفلاحة، غادي يبقى فيها سيمانة ومن بعد غادي يحبس. ميلود ما غاديش يفقد الامل وغادي يعاود يدير بزاف ديال المحاولات باش يشق طريقه، ولكن في كل مرة كان كيفشل ويعاود يحاول، كيفشل ويعاود يحاول، كيفشل ويعاود يحاول حتى قرب يفقد الامل. من بعد وقت قصير ميلود غادي يبان ليه يبدل البلان. جاتو الفكرة يمشي يقاجي في العسكر، بعدا يقدر يضمن مستقبله ويكون عنده دخل قابل. ميلود قدر يدوز الفحص الطبي بنجاح وحس براسو وصل للهدف ديالو وباللي الدنيا بدات تضحك ليه. من بعد غادي يدوز الامتحان الشفوي وغادي يسولو واحد القبطان على السن ديالو. ميلود كذب عليه، قال له عندي 17 عام. القبطان عاقبه قال ليه سير في حالك تدير 17 عام ورجع. اي شخص في بلاصة ميلود كان غادي يفقد الامل ويحس باللي الفشل ديما مرافق واللي دار فيها يديه ما كتكملش، ولكن ميلود كان مصر على انه ينجح باي طريقة. عملا بنظرية تبدال المنازل فيها الراحة، ميلود غادي يقرر يكمل رحلة البحث عن النجاح وغادي يشد الطريق لقنيطرة. وصل ميلود لقنيطرة وحيت هو إنسان تابعه تمارة في ما مشى، بالناي هي الخدمة اللي قدر يخدم فيها. قال مع راسو نتعلم شي حرفة جديدة، والصنعة إلا ما غنات تستر وواقيلا كتزيد في العمر. باش يقدر يخدم ميلود كان خاصو يتمشى 7 كيلومتر على رجليه باش يوصل لورشة البناء.
تيبقى كيضرب الكرفي نهار كامل، ومن بعد يعاود يرجع يتمشى 7 كيلومتر. كان ميلود ساكن مع خوه، وحيت الدار صغيرة ميلود كان كينعس في الكوزينة. ميلود كان حفار كيدمر من نيتو، وفي نفس الوقت كان ديما كيدخر الأجرة ديالو وكيعيش غير بالقليل. واحد النهار المقاول الفرنسي اللي كان كيخدم عنده ميلود غادي يجري عليه، حيت شك فيه طار شوا باش يخدم عنده. ميلود ما رضاش وما تقبلش هاد التهمه اللي لفق ليه مول الشكار. ما نزلش يديه ومشى يقلب على رزقه في واحد الشونتي اخر، حيت اصلا هو عارف راسو حتى حاجه ما كتكمل ليه. وبكثرة التجارب الفاشله هادشي ما بقاش كيأثر فيه، حيت عرف باللي النجاح ما كيجي الا من بعد الفشل، وباللي الضربه اللي ما كتهرش كتقوي. مع الوقت هذاك المقاول الفرنسي غادي يديكلاري فايد، وغادي يبيع المشروع لواحد رجال الاعمال مغاربه. حاولوا يكملوا الخدمه ويساليو البني، ولكن جاهم داكشي صعيب وما قدروش عليه، وحتى هما قرروا بدورهم يبيعوا المشروع. ميلود كان جمع شويه ديال الفلوس وقدر يشري من عندهم المشروع، وبحكم التجربه اللي راكم في مجال البناء والعلاقات اللي قدر يربطهم، ميلود ما غاديش يلقى صعوبات كثيره باش يعاود يفتح الشونتي ويكمل المشروع. من هنا غادي تبدا الانطلاقه الحقيقيه لميلود الشابي، واللي غادي تفتح ليه ابواب النجاح. في عام 1984 قرر ميلود الشابي يدخل غمار الحياه السياسيه. غادي ينجح ويولي نائب برلماني عن مدينه الصوير، وغادي يعاود ينجح في 1993 2002 2006. في 1992 غادي يتقلد منصب رئيس المجلس البلدي لمدينة الصوير، في نفس الوقت رئيس المجلس الإقليمي بعد ما صوتوا عليه بالإجماع. في عام 2004 غادي تختاروا مجلة ماروك هيبدو رجل السنة. في 2005 غادي يوشحوا الملك محمد السادس وسام ملكي كاعتراف بالمجهودات اللي بذل والخدمات اللي قدمها للمغرب. في عام 2012 ميلود الشابي غادي تصنفوا مجلة فوربس كثاني أغنى رجل أعمال في المغرب. ميلود الشابي تعرف بفعل الخير وما عمرو نسى الفقراء، وغادي يأسس مؤسسة ميلود الشابي للأعمال الاجتماعية اللي كتعاون التلاميذ في العالم القروي باش يقراو من غير الخير اللي كيديروا في السر. اليوم مجموعة تينا هولدينغ اللي أسسها ميلود الشابي كتشغل أكثر من 20,000 مستخدم، حاضرة في 6 ديال الدول عبر العالم، وكتعتبر من الشركات الرائدة في قطاعات الصناعة، البناء، الفندقة، الأسواق الممتازة وعدة مجالات أخرى. ميلود كان كيقول بلي الحياة ديالو كانت بحال شي ملعب ديال الغولف كلها عامرة حفاري، وقال بلي سر النجاح ديالو هو الإرادة، وبلي أي حاجة خطط ليها ولا بد يحققها. نصيحة ميلود للأجيال القادمة هي العمل، الإرادة القوية، الاعتماد على الله والطريق المستقيم. ميلود الشابي غادي توفى نهار 16 أبريل 2016 وهو في عمرو 86 عام، وغادي يبقى نموذج لرجل الأعمال المغربي العصامي وقدوة لجميع الشباب العربي الطموح. وانتي شنو هي قصتك؟ إلا عجبتك قصة ميلود الشابي وأثرت فيك وكنتي من عشاق المحتوى الهادف، اشترك في القناة وفعل زر الجرس، وكتب لينا في التعاليق شنو كتعرف على ميلود الشابي، وما تنساش تكتب لينا الشخصيات اللي بغيتي تشوف في الحلقات المقبلة.
السلام عليكم.